الفيديو ده عايز يوصل لمليون مشاهدة. الفيديو ده عايز يوصل لكل الشعب المغربي العظيم، وعشان نكمل خلي معك لايك ومتابعة ويلا بينا. واخيرا جيت على المغرب عشان ازور الرباط والدار البيضاء ومراكش واكل الطنجية والطاجين المغربي والكسكس المغربي، واشوف الشعب المغربي العظيم، واشوف البنات المغربيات الاصيلات، بنات الاصل ومؤصلين. وعشان انا بحب المغرب تعلمت شوية دارجة عشان اتواصل مع الشعب المغربي، مع اخواني، مع اشقائي، عشان اسكن في المغرب واتجوز مغربية، عشان اكل الطاجين والكسكس، عشان الست المغربية والله طبخها جامد، والله طبخها عسل زيها. ما شاء الله ما شاء الله، دي قطة مغربية جميلة قوي، وما شاء الله. شوف العيون. شي لايك وشي abonné بالرجولة، راه القضية محسنة عندنا في مصر. تعلمت الدارجة، فهمتي؟ تعلمت الدارجة باش نولي نتلصق هنايا.